أخواتي إخواني الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في الجزء الرابع من برنامج محاضرة إدارة السلامة والصحة المهنية. حديثنا في هذا الموضوع أو في محاضرتنا هذه ستكون عن الواجبات والمسؤوليات الملقاة على مشرفي السلامة والصحة المهنية، الواجبات والمسؤوليات الخاصة بصاحب العمل، والمسؤوليات والواجبات الخاصة بالعمال. نبدأ بمشرفي السلامة ومسؤولياتهم اتجاه السلامة والصحة المهنية. في البداية لابد لنا أن نتعرف على مسمى مشرف السلامة والصحة المهنية. ما المقصود بمشرف السلامة والصحة المهنية؟ مشرف السلامة والصحة المهنية هو الشخص الذي يعهد إليه أو توكل إليه عمليات الإشراف على كل ما يتعلق بتوفير مقتضيات ومتطلبات السلامة والصحة المهنية في مواقع العمل المختلفة. وهنا وفي هذا الخصوص هناك عاملين أساسيين لا بد لنا اتخاذهم وإعطائهم اعتبارات وأهمية، وهما المؤهلات الخاصة في مشرف السلامة والتدريب الذي تلقاه، والشخصية والقدرة على التخطيط والتنفيذ لبرامج السلامة والصحة المهنية. هنا وفي هذا الخصوص صدقا سأضيف بعض المعلومات لعلها تكون مفيدة لكم وللأشخاص الذين سيعملون أو سيمتهنون هذه المهنة في المستقبل. أن ضابط السلامة أو مشرف السلامة أو مهندس السلامة أي كان من هذه التعابير أو من هذه الأوصاف أو المهن يجب أن يتميز بالمرونة. المرونة في التعامل، المرونة في التعامل والاحترام. المرونة في التعامل لأن ضابط السلامة أو مشرف السلامة سوف يتعامل مع مجموعة مختلفة من المستويات الثقافية التي تكون متواجدة في موقع العمل. هناك الأمي، وهناك الشخص الذي يقرأ ولا يكتب أو يكتب ولا يقرأ، وهناك من درس المرحلة الجامعية، وهناك من تعدى المرحلة الجامعية. لذلك لابد أن يتمتع بالقدرة على التعامل مع هؤلاء الأشخاص على كافة مستوياتهم الثقافية. بالإضافة إلى نقطة مهمة جدا يجب أن تؤخذ بعين الاعتبار، وهي موضوع ضبط الأعصاب. وصدقا ها تعتبر من المشاكل، هذه النقطة تعتبر من المشاكل التي تصادف مشرفين السلامة والمتخصصين في أعمال السلامة، وهي العصبية وغياب ضبط الأعصاب. هناك حكمة وهناك مقولة دائما نكررها ودائما نتحدث عنها، أن ضبط الأعصاب وحسن التصرف، ضبط الأعصاب وحسن التصرف دائما هو نصف حل المشكلة. مهما كانت المشكلة أمامك كبيرة، عندما يتم ضبط الأعصاب والتركيز في حل المشكلة سوف تفكر بطريقة سليمة، وبالتالي النتيجة ستكون إيجابية. ولكن إذا ما حدث العكس هنا الكارثة وهنا المأساة، لأنك صاحب قرار، لأنك صاحب قرار، وقرارك وحياة وأمان وابتعاد الإصابات والحوادث عن العمال هو من يقرر، أنت من تقرر ذلك. فعندما يكون هناك تركيز، هناك تفكير بطريقة سليمة بطريقة منطقية وعلمية، سوف تتصرف بحكمة وتكون الإيجابية وإبعاد الحوادث والإصابات عن الموظفين وعن موقع العمل بشكل عام. واجبات ومهمات مشرفي السلامة.
أولا وأول مهمة هي مراقبة وفحص أداء الصحة والسلامة في موقع العمل. صدقا المراقبة والفحص تعتبر من سلم أولويات وواجبات مشرف السلامة والصحة. المراقبة للموظفين ومدى التزامهم بتعليمات وقوانين وأنظمة السلامة. فحص بيئة العمل وما تحويه من مخاطر تحدثنا عنها سابقا، قد تكون قد تكون مخاطر فيزيائية، ميكانيكية، كيميائية، بيولوجية وغيرها من المخاطر. الفحص والتحري والتدقيق أيضا للآلات والمعدات والماكينات الصناعية المستخدمة وأدوات العمل ضمن برنامج يومي مهم جدا، وهذه مسؤولية وواجب على مشرف السلامة أن يقوم بها. واجب آخر من الواجبات إبداء الرأي في توريد الآلات أو المواد التي تستخدمها المؤسسة في الإنتاج، ذلك لتوافر شروط السلامة والصحة المهنية لها. إبداء الرأي، نعم، لأن مشرف السلامة لديه من الثقافة ولديه من المعلومات والكفاءة التي تؤهله في تقدير وتحديد مستوى الأمن والأمان الذي توفره هذه الآلات وهذه الماكينات الصناعية وهذه العدد اليدوية، وبالتالي منع الحوادث والإصابات التي قد تحدث في مكان العمل.